تخيل لو أكثر من 30 طبيب أسنان سافروا مع بعض لقضاء إجازتهم السنوية، كيف وفين حتكون؟ النيبال أولا يا أخي بلد غير معروف، يعني كان من الأشياء الطريفة كان معانا واحد في الطيارة وطالع معانا ورايح يقول لنا إحنا رايحين على أفريقيا، وهو حاجز ورايح معانا على النيبال. بلد جميل، البيئة اللي فيه بكر، وكذلك الناس اللي موجودة على طبيعتهم لسه ما وصلتهم هذه الثورة وهذه التقنية. فلما نروح ونقدم لهم الخدمة هذه في بلد مسكين ونقدم المساعدة لهم، شيء له قيمة فعليا. احنا جايين اليوم الهدف الرئيسي من الرحلة كاملة انه نعالج اقصى عدد ممكن من البيشنت، فكل دقيقة تعادل مريض تقريبا، فرجاء اريد تعاونكم كلكم معنا ويعطيكم العافية جميعا. سبب اختيارنا للنيبال دولة متأثرة اقتصاديا وإجاها زلزال فدمر المنطقة من أكثر الدول اللي تحتاج مساعدة. جانا الطلب انه اذهبوا لشتوان لانه يحتاجون مساعدة. منطقة جدا بعيدة، قرية كاملة، منطقة كاملة ما واصلها طبيب اسنان، فانت كيف حتتصرف؟ أنا كنت متوقعة إن المخيم هيبقى عبارة عن يوم عادي بسيط، هنصحى نروح نشتغل نخلص شغل وبس. I was told stories about how poor people are here and how difficult it is to ascertain any type of health care. راح اجي حيكون عندي مهام معينة احاول اقوم فيها يعني to the best of my ability. انا هيك حطيت ببالي. اول يوم وصلنا انصدموا، كانوا متوقعين صراحة عدد قليل جدا ممكن ما يشوفوا حالات كثير، لكن في اول يوم اجاك 500 مريض، انصدموا من العدد الهائل. أول ستيج يجون الطلاب من المدارس، يجون أول مرحلة. شو نسوي هنا؟ قاعدين أول محطة اللي هي الدايجنوزس، نشوف الأطفال إذا محتاجين دايجنوزس. طبعا احنا بنسأله شو الوجع اللي عندك وبنحوله للقسم اللي هو بيحتاجه. عم بعمل له تنظيف للأسنان بحيث نحمي طبقة الجير مشان لسه يروح الالتهاب تبعه. هلا عم نخلع على المرضى انه اذا عندهم اي وجع اي شيء بالاسنان عم نشيلهم اياهم يعني مشان يرتاحوا. الحمد لله شوية صعبة وكومبليكيتد بس بنسيطر عليها. هلا التجربة كانت صعبة بسبب هو مخيم بالأخير مو عيادة. تعرف أنت لما تكون في عيادة ثابتة في مكان معين أنت بتشتغل فيه، يكون عندك تجهيزات كاملة، الأدوات كاملة، فنقص المواد اللي موجودة عندنا إحنا كانت تحدي بالنسبة لنا للعلاج. حاولنا أنه ننسق أمورنا على قدر اللي موجود زي ما بقولوا. مستوى العمل في النيبال أو طريقة تعقيم الأدوات، كنا نستعمل طريقة التعقيم نحطها في الكيميكال أو المحاليل الكيميائية. الأدوات مش كافية معانا عشان إن إحنا ننظف الأدوات ونحافظ على النظافة، فلازم نستنى لغاية ما الأداة تخلص ونطلع نجيبها تاني. مشكلة واجهتنا هنا صراحة إن الأدوات زي ما انتم شايفين كانت تحتاج تتعقم، فلما نخلص من الأدوات نرسلها ننتظر 20 دقيقة مرة ثانية عشان تجي. طولنا في الحالة لكن الحمد لله في النهاية نتيجة طلعنا نص العقل بدون أي مشاكل بدون ما نكسر. من ناحية أخرى تعرف أنت شغلنا كطب أسنان يحتاجك experience. Going into the trip I expected first of all to help others, of course, that was my number one priority, and also I did expect to have some sort of learning experience. So far about 10 patients as of today. I'm still a preclinical student, so I'm still observing and learning. Any experience in terms of practicing for me is a good experience. It's a very humbling one to see what people around the world have to go through. بساطة الناس، مقدار التعليم اللي عندهم، انصدمت انه ما عندهم وعي كافي، ما عندهم عناية كافية. حتى لو مش قادر تقدم له شيء كبير تقدم له لو شيء بسيط. يا جماعة الضحكة أحيانا بوجه إنسان محتاج قد يعني له الكثير، فما بالك بالشيء الحقيقي. طبيب مهمته إنسانية قبل ما تكون تجارية، وإنه هدول الناس اللي حنيجي نعالجهم إحنا ببلاد نفس هاي، إحنا عم نركز على إنهم هدول ما بتوصلهم رعاية طبية، وبنفس الوقت جزء من ديننا إنه إحنا نورجي الناس طيبنا وأخلاقنا والأشياء اللي أمرنا فيها ربنا يعني. تضيف لك انك انت مثلا سواء كمهارات او كعلم نظري عم تقدم شغلات، عم تأدي زكاة علمك بالشيء اللي عم تتعلمه بالجامعة.
الحمد لله اليوم طبعا شفت الرقم، معالجين خلال اليومين 702 مريض، هذا في اليوم الثاني. توقعت انه راح نختلط ويا ناس اكثر، راح نشوف كميه اكبر من المرضى، وبعد ما خلصت اكتشفت انه احنا خلصنا اكثر من اللي انا متوقعه بدون ما احس. بس الواحد ما يحس لما يسوي شغله حلوه ما يحس بيها. الحمد لله استطعنا نعالج 1128 واحد بالنسبه لمخيم الاسنان والمخيم الطبي. यो हाम्रो यो चाहिँ जुन 3 दिने स्वास्थ्य शिविरमा चाहिँ एकदमै हामी चाहिँ स्वास्थ्य शिविरमा धेरै खुसी भएका छौं, किनभने उहाँहरूले चाहिँ 35-36 जना डेन्टल डाक्टरहरू, यसले चाहिँ हाम्रो स्कुलको लागि स्कुलको स्टुडेन्टको लागि स्पेशली चाहिँ شكرا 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 على التنظيم الرائع. بصراحة كانت جدا سهلة علينا احنا الأطباء. الأماكن اللي رحناها للسكن خاصة للراحة بعد يوم طويل، بعد رحلة بالباص كم ساعة إلى آخره، كانت جدا مريحة. وهذا الشيء صراحة اللي ما توقعته، توقعت نستصعب شوي الأيام اللي حنقضيها هون، ولكن كانت سهلة كتير علينا. احنا لما نروح البلد ونشتغل مثلا كحملة طبية لمدة 3-4 أيام، فطبيعي جدا إننا نبغى نكتشف البلد هذا ونطلع على ثقافة البلد والسياحة اللي موجودة فيه. مدينة بوكارا مدينة مشهورة على مستوى نيبال، جدا رائعة، وهذه المدينة فيها أنشطة جدا كثيرة. جدا كانت حلوة، مدينة جدا رائعة، جامعة كل صفات الجمال، السماء والطبيعة والبحر، كانت مناظر جدا رائعة يعني حسينا شعور انه حلو، انه ضحينا بشيء، عملنا بشيء مهم، بنفس الوقت قضينا اوقات حلوة وجمعنا ذكريات حلوة سوا. الخطة المستقبلية إنه بإذن الله راح تكون رحلات أكثر وراح نستهدف فئات أكثر. يعني بدل ما تكون يعني صاب في مجال طب الأسنان، لا أنا ممكن كذلك أشرك معانا أطباء البشريين، أشرك معانا المختبرات والصيدلة، والمجال مفتوح للجميع أن يشارك. إحنا حتى عندنا اللي هو البينتينج، كنا نصبغ زي ما تشوفوا في الصور، كنا نصبغ الجدران، وهذول الأطباء بنفسهم هم اللي سواها. أي واحد عنده رغبة إنه يطلع سياحة بهدف بشغف، عنده رغبة إنه يقدم خدمة، ممكن يشاركنا في هوبس كولينج ويجي يقدم هذه الخدمة خلال رحلة تقريبا تستمر لمدة أسبوع. كانت رحلة بشجع كل حدا طبيب أو غير طبيب إنه يعملها. تضيف لك سواء كبلد إنه تحسك أنت قديش في نعم، كأنك أنت تقدم للناس خدمات بدون مقابل. بتغير مثل ما بيقولوا الكواليتي اوف لايف. كسبت مبادئ، كسبت خبرات هتساعدني إنه أتخذ قرارات أحسن المرات الجاية. فعلا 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 شيء بيخليك تتفكر بكل السنين اللي عشتها، واعتقد بالسنين اللي رح تعيشها بعدين. تجربة لازم تنعاد. It was a very good experience for me overall. What I could take from it is, you know, wherever you can, spare the time to give back.